الناس دايما بتقول الحلو ما يكملش، ودي حكايتنا النهاردة عن الملك رقم 10 من ملوك يهوذا اللي كان عظيم جدا ورائع جدا، لكن بسبب كبريائه خسر كتير جدا برضه. هو الملك عزية ابن أمصيا اللي تولى الحكم وعمره 16 سنة وفضل على العرش لمدة 52 سنة، وهي أطول مدة في كل ملوك يهوذا. الملك ده كان حلو جدا، لكن للأسف الشديد معرفش يكمل. نقرأ تاريخه في ملوك الثاني 15 وأخبار الأيام الثاني 26 وأشعية 6. معنى اسمه عزية الرب يعزي أو الرب قوتي، ويفهم من معنى الاسم إنه في بداية حكمه كان على الرب استناده واعتماده، وفترة حكمه كان في سلام بين المملكتين يهوذا وإسرائيل، وما كانش في حروب لكن برضه ما كانش في تعاون. نجح عزية في بدايته سياسيا، اقتصاديا، أمنيا، اجتماعيا، لكن للأسف فشل في آخر حكمه بسبب كبريائه اللي خلاه يدخل بيت الرب وعايز ياخد دور الكهنة ويوقد على المذبح البخور، وطبعا ده ما كانش ينفع. حاول 80 كاهن يمنعوه، محدش قدر عليه. راح الرب ضربه بالبرص وهو واقف، واضطر انه يطلع من الهيكل حاطط راسه في الأرض، واتعزل من الحكم وتولى ابنه يوسام بداله، وفضل معزول لحد يوم ما ماتوا. تعالوا في الوقت اللي جاي من حلقتنا نشوف ايه الاسباب اللي خلت عزية ينجح في بداية حكمه. اول حاجة كانت مؤثرة في حياته امه اللي اسمها يكاليا ومعناها يهوى قادر، وكانت زوجة فاضلة وام عظيمة. كمان ابوه أمصيا في بداية حياته عمل المستقيم في عيني الرب، وعزية عمل زي ابوه برضه، عمل المستقيم في بدايته في عيني الرب. ومن المشجع كمان ان كان ليه شخص حلو واقف جنبه اسمه زكريا الرائي، وهو كان كاهن ونبي وكان بيفهم ويعرف امور ربنا، وكان سبب قوة للملك عزية. غير ان في بداية حياته يتقال عنه انه طلب الرب. يعني ايه طلب الرب؟ طلب الرب يعني تاب، صلى، تضع، وكأنه بيقول للرب انا ما اقدرش اتحرك، انا ما اقدرش اكمل، انا ما اقدرش اعيش في حياة من غير رضاك يا رب، ولا اقدر اعمل حاجة من غير ما انت تقول لي عليها. وطبعا ده كان ليه نتائج عظيمة في حياة الملك، اديته نصرة على كل الاعداء في الحروب، بجانب ان الملك اهتم بالجانب العسكري فبنى ابراج للدفاع، كمان حفر ابار عشان ما يكونش عنده نقص في المية ويحمي بيها الثروة الحيوانية اللي عنده، اهتم بالاراضي الزراعية والفلاحين وبالجيش، فكان عنده جيش قوي جدا، دولة عظيمة جدا في جميع الاتجاهات. لكن تعالوا مع الوقت اللي جاي نشوف ايه اسباب سقوط الملك العظيم عزية. كان زمان الملوك الأشرار بياخدوا وظيفتين، ملك وكاهن في نفس الوقت، ده غير بعض البلاد بتعتبر الملك إله، لكن الكتاب المقدس ما ذكرش الموقف ده غير مع شخص واحد اسمه ملكي صادق اللي اتقابل مع أبونا إبراهيم زمان، وهو كان ملك وكاهن، والموقف ده ما حصلش تاني ولا اتكرر خالص. لكن حب عزية يقلد الملوك الأشرار، وخاصة إن في الوقت ده كان في أعز مجد، وده كان مرفوض من عند ربنا خالص. عشان كده حصل اللي حصل واللي اتكلمنا عنه من شوية، إنه اتضرب بالبرص واتعزل من الحكم لحد ما مات. تعالوا مع بعض نتعلم شوية دروس من حياة الملك عزية علشان تكون عبرة لينا في حياتنا احنا الشخصية. من المهم جدا في حياتنا يكون في مرشدين ومعلمين يقفوا معانا ونستشيرهم وناخد خبرتهم ورأيهم، ونكون بكل اتضاع بنفهم ونتعلم منهم. كمان لما ربنا يباركنا يا ريت ناخد بالنا من أنفسنا عشان ما نتكبرش وبعدها نخسر كتير. وأرجوكم لما ندخل بيت ربنا خلونا في اتضاع، بلاش الكبرياء عشان نقدر ناخد بركة من عنده. عايز تنجح في كل أمورك، عايز يكون في حياتك بركة، اتعلق بربنا، خليك معاه، امسك فيه. وزي ما قال الكتاب المقدس عن يوسف زمان، فكان الرب مع يوسف فكان رجلا ناجحا. الرب معكم، وإلى اللقاء في حلقة جديدة مع ملك جديد من برنامجكم قصة وعبرة.